اهلا بيكم في وصفة قمر مع ايه عمر. كل سنة وانتم طيبين. اتفرجوا على الفيديو ده عشان هنتعلم مع بعض ازاي نعمل كباب وكفتة زي بتاع الحاتي بالظبط، بجد مزيكا. الكباب انا جايبه قطعيه من عند الجزار، هي بتاعه الكباب ببقى متبلاها بالتتبيله اللي هي بتاعه المشويات، عباره عن ميه بصل وبشر طماطم وملح وفلفل اسود وجوز الطيب، بس كده بخليها في التتبيله من بالليل للصبح. اعمل بقى الكفته بتاعه الحاتي المظبوطه، لازم يكون فيها نسبه دهون كتيره علشان اظبطها بقى زي المحلات بالظبط. المحلات بتعمل ايه؟ 50% لحمه حمراء و50% دهون. عشان كده لو تلاحظوا ان اللحمه المفرومه لونها فاتح علشان هي مخلوطه 50-50، دي اللي هتديكي الكفته الصح اللي هتخليها ما تقعش من السيخ. ولو رحتوا كل المحلات الكبابجيه هتلاقوا لون اللحمه عامل كده، علشان هي بتبقى ملبسه عشان تفضل ماسكه في السيخ وطعمها بيكون خطير. فتعالوا بقى هوريكم انا بكمل شوي ازاي. هبتدي بقى احط اللحمه كده في السيخ زي ما انتم شايفين. اهم حاجه بخرمها من الطول عشان تكون مستويه كويس. اما الكفته بقى عشان تطلع مظبوطه، اهم حاجه وانا بصبعها تكون مجمده، وبعد ما اصبعها احطها في الفريزر قبل ما احطها على السيخ عشان تفضل ماسكه نفسها كده وما تقعش من على السيخ. جربوا بقى الطريقه دي، هتعملوا احلى مشويات وانضف بكتير من بره، وكل الكميات والقطعيات اللي انتوا عايزينها. كل سنه وانتم طيبين، جربوها وادعولي.